ياللي تسأل بالدموع الهاملة، ياللي تسأل بالدموع الهاملة، شنو معنى اليوم كلمة كربلاء؟ شنو معنى اليوم كلمة اي كربلاء؟ يعني الفواطم ترتعب، كربلاء يعني الخيم بس تلتهب، كربلاء يعني نهر ما ينشرب، كربلاء يعني نهر ما ينشرب، كربلاء معناها سبي العائلة، كربلاء معناها سبي اي كربلاء منبعها ضم وصل المصاب، قصة تجرح فاتحة أم الكتاب، بيها تتذبح شيوخ ويا شباب، بيها كم موقف صعب نتخيله، بيها كم موقف صعب. اي كربلاء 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 من تنذكر نجري الدماء، بيها تبكي من حزنها كل سمة، هي أول قلب فجعت فاطمة، هي أول قلب فجعت فاطمة، وبأرضها صوت كل صرخة عتلة، وبأرضها صوت كل صرخة. اي كربلاء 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 بها قمر هاشم يروح، بها صبط الهادي يتلقى الجروح، بها زينب تجري دمعتها سفوح، بها كل طفلة تضيع بالفلا، بها كل طفلة تضيع. اي بكربلاء كربلاء بكربلاء كربلاء يبقى ابو اليمه وحيد، لا احد عنده ولا نصر سديد، والحديد بفرده ما يقدر يفيد، بس فقط سهم العدا يلبي له، بس فقط سهم العدا يلبي له. كربلاء كربلاء يتعنى لحسن الشمر، كربلاء يتعنى لحسن الشمر، يصعد بصدره عجب وقت الظهر، يصعد بصدره عجب وقت الظهر، يحزن احرى والنزف مثل الجمر، يحزن احرى والنزف مثل الجمر. شلون موقف نقدر احنا نرتله، شلون موقف نقدر احنا نرتله.